دعاء الليلة 29. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مكور الليل على النهار ومكور النهار على الليل، يا عليم يا حكيم، يا رب الأرباب وسيد السادات، لا إله إلا أنت، يا أقرب إلي من حبل الوريد، يا الله يا الله يا الله. لك الأسماء الحسنى والأمثال العليا والكبرياء والآلاء. أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تجعل اسمي في هذه الليلة في السعداء، وروحي مع الشهداء، وإحساني في عليين، وإساءتي مغفورة، وأن تهب لي يقينا تباشر به قلبي، وإيمانا يذهب الشك عني، وترضيني بما قسمت لي. وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحريق، وارزقني فيها ذكرك وشكرك والرغبة إليك والإنابة والتوبة والتوفيق لما وفقت له محمدا وآل محمد صلى الله عليه وعليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآل محمد.